بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. كنا توقفنا في التعليق على كتاب الروض المربع عند قول المصنف رحمه الله: ومن جبر عظمه بعظم النجس. عليكم السلام ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومن جبر عظمه بعظم نجس أو خيط جرحه بخيط نجس وصح لم يجب قلعه مع الضرر بفوات نفس أو عضو أو مرض، ولا يتيمم له إن غطاه اللحم، وإن لم يخف ضررا لزمه قلعه. وما سقط منه أي من آدمي من عضو أو سن فهو طاهر أعاده أو لم يعده، لأن ما أبين من حي كميتته، وميتة الآدمي طاهرة. وإن جعل موضع سنه سن شاة مذكاة فصلاته معه صحيحة ثبتت أو لم تثبت. يقول المصنف رحمه الله: ومن جبر عظمه بعظم النجس أو خيط جرحه بخيط نجس وصح. فذكر هنا أن هذه المسألة لها حالتان: أن يكون هناك ضرر في قلع هذا العظم النجس والخيط النجس في إزالته ومنعه منه، والحالة الثانية لا يكون عليه ضرر. فالحالة الأولى إذا كان عليه ضرر قال لم يجب قلعه مع الضرر، وبين معنى الضرر قال بفوات نفس أو عضو أو مرض. يقول هذا معنى الضرر، أن يترتب على ذلك فوت نفسه أو عضو من أعضائه أو مرض يلحقه. قال ولا يتيمم له إن غطاه اللحم. ثم قال وإن لم يخف ضررا لزمه قلعه. وهذه الصورة الثانية: إذا كان ليس عليه ضرر في قلعه فإنه يلزمه أن يقلعه. قال بعظم نجس، قالوا كعظم شاة ميتة، وخيط نجس، قالوا كخيط من جلد كلب أكرمكم الله. وما معنى قوله وصح؟ ومن جبر عظمه بعظم نجس أو خيط جرحه بخيط نجس وصح. جبر وبرأ. قال لم يجب قلعه مع الضرر. يقول في المبدع: لأن حراسة النفس وأطرافها من الضرر واجب، وهو أهم من رعاية شرط الصلاة. قالوا ولذلك لا يلزمه شراء سترة ولا ماء للوضوء بزيادة تجحف بماله، فإذا جاز ترك شرط مجمع عليه لحفظ ماله فترك شرط مختلف فيه لحفظ بدنه أولى. هذا يقوله صاحب المبدع في التعليل لهذه المسألة. قال ولا يتيمم له إن غطاه اللحم. لماذا أورد المسألة هذه؟ بناء على قاعدة المذهب أن التيمم للنجاسة على البدن مشروع، فهم يقررون هذا. قال وإن لم يخف ضررا لزمه قلعه، فإذا أمكنه أن يقلعه دون أن يلحقه ضرر بقلعه لزمه ذلك. ثم قال وما سقط منه أي من آدمي من عضو أو سن فهو طاهر أعاده أو لم يعده، لأن ما أبين من حي كميتته، وميتة الآدمي طاهرة. قالوا أعاده يعني أعاده في موضعه، أو لم يعده بأن وضع هذا السن مثلا في جيبه أو وضعه في ملابسه ونحو ذلك. ولماذا قال أعاده أو لم يعده؟ إشارة إلى خلاف، وهو قول في المذهب أنه لا بد أن يعاد السن بحرارته وأن يثبت ولا تتغير الرائحة. فبعضهم يجعل هذه القيود ثلاثة لصحة هذه المسألة، يقول أن يعيده بحرارته وأن يثبت وأن لا يكون هناك تغير في الرائحة. قال وإن جعل موضع سنه سن شاة مذكاة فصلاته معه صحيحة ثبتت أو لم تثبت. يعني لو وضع مكان سنه سن شاة مذكاة
لما قال مذكاة خرج بذلك إيش؟ الميتة والحية، الشاة الحية التي لا تزال لا يجوز أن تقلع منها سنا وتضعه، وكذلك الشاة الميتة. ثبتت أو لم تثبت؟ ثبتت ماذا؟ السن. قالوا والسن من الألفاظ المؤنثة، فسواء ثبتت هذه السن في مكانها أو لم تثبت فإن صلاته صحيحة مع هذا السن. نعم تفضل. ووصل المرأة شعرها بشعر حرام، ولا بأس بوصله بقرامل وهي الأعكصة وتركها أفضل، ولا تصح الصلاة إن كان الشعر نجسا. نعم، ذكر هنا مسألة الوصل، وما صلتها بالباب؟ حكم وصل الشعر، ما صلتها بالمسألة هنا؟ لماذا ذكرها؟ أيوة، قد يكون الشعر نجس، ولذلك أشار إليها قال ولا تصح الصلاة إن كان الشعر نجسا. طبعا قالوا الوصل على صورتين، إما أن يكون الوصل بشعر فهذا حرام، وإما أن يكون بغير شعر كأن يكون بقماش ونحوه، ولا يقصد به إيش؟ التدليس والتغليظ. فإذا كان بغير الشعر كقماش ونحوه فضابطه ألا يقصد به تدليسا، فهنا يجوز. ولذلك قال وصل المرأة شعرها بشعر حرام، والدليل على أنه حرام حديث النبي صلى الله عليه وسلم لعن الله الواصلة والمستوصلة، وحديث نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تصل المرأة شعرها بشيء. ثم قال ولا بأس بوصله بقرامل، والقرامل قالوا هي الأعقصة، يعني تصله بغير الشعر كقماش من حرير أو نحوه. ثم قال وتركها أفضل، يعني ترك الوصل مطلقا أفضل سواء كان بقرامل أو بغيرها. قال ولا تصح الصلاة إن كان الشعر نجسا. يقول لو افترضنا أن امرأة لم تستجب للنهي ووصلت شعرها بشعر حرام، الوصل محرم، طيب صلاتها مع هذا الوصل ما حكمها؟ قال أيوة، إذا لم يكن نجس صحيحة، فعلها محرم، وصلها للشعر محرم، وأما صلاتها فصحيحة. ثم ينظر في الشعر هذا، إن كان نجسا فالصلاة معه لا تصح لأنها صلت بشيء نجس. تفضل. ولا تصح الصلاة بلا عذر فرضا كانت أو نفلا غير صلاة جنازة في مقبرة بتثليث الباء، ولا يضر قبران ولا ما دفن بداره، ولا في حش بضم الحاء وفتحها وهو المرحاض، ولا في حمام داخله وخارجه وجميع ما يتبعه في البيت، وأعطان إبل واحدها عطن بفتح الطاء وهي المعاطن جمع معطن بكسر الطاء، وهي ما تقيم فيها وتأوي إليها، ولا في مغصوب ومجزرة ومزبلة وقارعة طريق، ولا في أسطحتها أي أسطحة تلك المواضع وسطح نهر. والمنع فيما ذكر تعبدي لما رواه ابن ماجه والترمذي عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يصلى في 7 مواطن: المزبلة والمجزرة والمقبرة وقارعة الطريق وفي الحمام وفي معاطن الإبل وفوق ظهر بيت الله. وتصح الصلاة إليها أي إلى تلك الأماكن مع الكراهة إن لم يكن حائل. وتصح صلاة الجنازة والجمعة والعيد ونحوها بطريق لضرورة وغصب، وتصح الصلاة على راحلة بطريق وفي سفينة ويأتي. ولا تصح الفريضة في الكعبة ولا فوقها والحجر منها، وإن وقف على منتهاها بحيث لم يبق وراءه شيء منها، أو وقف خارجها وسجد فيها صحت، لأنه غير مستدبر لشيء منها. وتصح النافلة والمنذورة فيها وعليها باستقبال شاخص منها، أي مع استقبال شاخص من الكعبة، فلو صلى إلى جهة الباب أو على ظهرها ولا شاخص متصل بها لم تصح ذكره في المغني والشرح عن الأصحاب، لأنه غير مستقبل لشيء منها. وقال في التنقيح اختاره الأكثر، وقال في المغني الأولى أنه لا يشترط، لأن الواجب استقبال موضعها وهوائها دون حيطانها، ولهذا تصح على أبي قبيس وهو أعلى منها.
وقدمه في التنقيح وصححه في تصحيح الفروع. قال في الإنصاف: وهو المذهب على ما اصطلحناه. ويستحب نفله في الكعبة بين الأسطوانتين وجاهه إذا دخل لفعله صلى الله عليه وسلم. طبعا هذه المسألة يقرأ الشيخ الآن هي مسألة واحدة، وهي المواضع التي لا تصح الصلاة فيها، وعددها كما ذكر المصنف هنا 11 موضعا، نأتي إلى تفصيلها إن شاء الله. والمذهب يقول بأن الصلاة في هذه المواضع لا تصح. وما هي علة النهي؟ تعبدية. علة النهي هنا تعبدية، هذا على المذهب. ولذلك يذهب بعض الفقهاء إلى رأي آخر، وهو أن هذه المواضع أن العلة فيها يعني أنها معللة، إما أن تكون بمظنة النجاسة كما مثلا في الحمام والحشوش والمزبلة والمجزرة، وإما أنها مجمع الشياطين والهوام ونحوها، فهذه علل يذكرونها. أما المذهب فيذهب إلى أن المنع هنا تعبدي وليس هناك علة، ولذلك تجده هنا سيحدد مواضعا معينة ويمنع القياس أو الحاق غيرها بها. قال: ولا تصح الصلاة. ما المقصود بالصلاة هنا؟ أيوة، فريضة أو نافلة. طيب، سجود التلاوة وسجود الشكر صلاة على المذهب فيدخل أيضا. فلما قال هنا ولا تصح الصلاة شمل ذلك الفريضة والنافلة حتى سجود التلاوة والشكر على المذهب بأنه صلاة. قال: بلا عذر. هو سيذكر ضمن كلام هذا 11 موضعا ينهى عن الصلاة فيها، ويذكر أيضا هناك استثناءات. هنا الاستثناء الأول أورده بلا عذر. وما المقصود بالعذر؟ الحبس. أحسنت، يقولون أن يحبس الإنسان في هذه المواضع، هذا العذر المقصود. فإذا حبس إنسان في هذه المواضع جاز له أن يصلي فيها. قال: غير صلاة جنازة أو جنازة. هذا الاستثناء الثاني، وهو أن صلاة الجنازة تجوز في ماذا؟ في المقبرة. واستدلوا على ذلك بماذا؟ بفعل النبي صلى الله عليه وسلم، أنه صلى على قبر امرأة كانت أو رجل كان يقوم المسجد. قالوا: وإذا كان صلي عليه بعد دفنه فهذا يجوز، أو فهذا دليل الجواز في الصلاة في المقبرة قبل الدفن وبعد الدفن. قال: في مقبرة بتثليث الباء. بتثليث الباء يعني يقال مقبرة ومقبرة ومقبرة ومقبرة. أي نعم. في أحد العلماء له كتاب اسمه بتثليث الكلام، هذا مين؟ إكمال الإعلام أو إكمال الإعلام. أيوه، هو اهتم بهذه الجزئية في اللغة، الكلام الذي يقال فيه أو ينطق بثلاثة أوجه أظنه، وفي مثلث قطرب. أحسنت. طبعا قال: لا تصح الصلاة بلا عذر. قلنا هذا الاستثناء الأول. الثاني الجنازة في المقبرة خاصة بتثليث الباء. قال: ولا يضر قبران ولا ما دفن بداره. يقول هنا مسألة: هل نقول أو نطلق على المقبرة التي لا تضم إلا قبرين أو قبر بأنها مقبرة؟ يقول لا. لماذا؟ لأن أقل الجمع 3، وهذا المعتمد في المذهب، وإن كان هناك قول أو وجه بأن أقل الجمع 2. ولا ما دفن بداره. يقول: ولو كان هذا القبر مدفون بداره فإنه لا يمنع من الصلاة، لأن هذا المكان لا يسمى مقبرة. ويستدلون على ذلك بماذا؟ بحجرة عائشة رضي الله عنها. يقولون بأنه دفن فيها النبي صلى الله عليه وسلم، ودفن فيها أبو بكر وعمر، ومع ذلك كانت عائشة رضي الله عنها تصلي. ثم قال: ولا في حش بضم الحاء وفتحها. حش وحش. قال: وهو المرحاض. يقول ابن قدامة رحمه الله: ولا أعلم في منع الصلاة فيه نصا إلا أنه قد منع من ذكر الله فيه والكلام، فمنع الصلاة فيه أولى. ثم قال: ولا في حمام داخله وخارجه وجميع ما يتبعه في البيع. قالوا: فكل ما يغلق عليه باب الحمام فإنه يتناوله. فلو أن إنسانا سيبيع هذا الحمام فكل ما يدخل ضمن البيع فالنهي يتناوله. ثم قال: وأعطاني إبل واحدها عطن بفتح الطاء وهي المعاطن. هذا الرابع.
جمع معطن وهي ما تقيم فيها وتأوي إليها. قالوا هذا معنى الأعطان، ما تقيم فيها وتأوي إليها، وليست ما تتركها أو تشرب فيها ماء أو تأكل فيها علفا ثم تغادرها، لا، إنما المقصود ما ذكره ما تقيم فيها وتأوي إليها. قال ولا في مغصوب، وهذا الموضع الخامس من المواضع التي ينهى عن الصلاة فيها، وهو المكان المغصوب، وسبق أن تكلمنا فيه. قال ومجزرة، والمجزرة المقصود بها موضع ذبح البهائم. قال بعض فقهاء الحنابلة ولا يشمل ذلك الملحمة التي يقطع فيها اللحم ولا يجزر فيها، وهذا اجتهاد من بعض فقهاء الحنابلة. قال ومزبلة، وهذا الموضع السابع، وهو موضع جمع الزبل، النفاية والقمامة أكرمكم الله. قال وقارعة طريق، وهذا الموضع الثامن. قالوا المقصود بقارعة الطريق التي تقرعها الأقدام وتمشي عليها كثيرا، قيل هي أعلى الطريق وقيل وسط الطريق. قالوا وسواء كان يقرعها أناسي، يعني أناس أو سيارات أو دواب أو غيرها. قال ولا في أسطحتها، هذا الموضع التاسع، أسطحة تلك المواضع. نحن ذكرنا الآن 8 مواضع، قال ولا في أسطحتها يعني أسطحة تلك المواضع. قال وسطح نهر، هذا الموضع العاشر، سطح النهر. لماذا نهوا عن الصلاة على سطح النهر؟ طبعا ما سبق من المواضع تعبدية. الأسطحة قالوا لأن الهواء يتبع القرار، فهذه الأماكن هذا قرارها وهذا هواؤها يتبعها. طيب سطح النهر أيضا قالوا أن الإنسان الآن لا يستطيع أن يصلي على النهر لوجود الماء، فما وضع في سطح النهر يتبعه، فإذا كان لا يستطيع أن يصلي في القرار فنلحق به الهواء. نعم. كيف؟ يمنعون منه. أي نعم، هذا المذهب يمنع من الصلاة فيه. قال والمنع فيما ذكر تعبدي، ثم ذكر استدلالهم ودليلهم في هذه المسألة لما روى ابن ماجه والترمذي عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يصلى في 7 مواطن: المزبلة والمجزرة والمقبرة وقارعة الطريق وفي الحمام وفي معاطن الإبل وفوق ظهر بيت الله. وهذا الحديث متكلم فيه من ناحية السند، فبعض العلماء يذهب إلى تصحيحه وبعضهم يذهب إلى تضعيفه، ولذلك قال المحققون ضعفه الترمذي وأبو زرعة وأبو حاتم. يستدلون أيضا بأحاديث أخرى، حديث النبي صلى الله عليه وسلم قال جعلت لي الأرض مسجدا كلها إلا المقبرة والحمام، وهذا الحديث أصح، ولكنه مقصور على موضعين: المقبرة والحمام. ويستدل على النهي عن الصلاة في مرابض أو مبارك الإبل بحديث صلوا في مرابض الغنم ولا تصلوا في مبارك الإبل. ثم قال وتصح الصلاة إليها، هذه 10 مواضع. قال وتصح الصلاة إليها يعني أن تكون في قبلة المصلي مع الكراهة إن لم يكن حائل، يعني لو كان شيء من هذه المواضع في قبلة المصلي فالصلاة صحيحة مع الكراهة، فإن كان حائل فلا كراهة. ثم قال وتصح صلاة الجنازة والجمعة والعيد ونحوها بطريق لضرورة وغصب، هذا المستثنى الثالث، الصلاة في حال الضرورة. قال صلاة الجنازة والجمعة والعيد ونحوها بطريق لضرورة، قالوا لو لم يكن هناك مكان يصلون فيه إلا هذا الطريق فإنه يجوز أن يصلوا فيه. وغصب، فهذه الصلوات تصلى في الغصب، في مواضع الغصب، هذا استثناء لهذه الصلوات: الجمعة والعيد والجنازة. لماذا أجازوها في مواضع الغصب؟ أيوة، لأنه لا يمكن أن تصلى إلا بهذه، لو ذهبت لفاتت. ثم قال وتصح الصلاة على راحلة بطريق وفي سفينة، وهذا الاستثناء الخامس، يعني أن يكون الإنسان يمشي في طريق راكبا على الراحلة فيجوز أن يصلي النافلة على ظهر الراحلة في الطريق،
لأنه لا يباشر الصلاة في الطريق، وإنما هو يصلي على مركوب. قالوا لأن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على بعير ولم يلحق الراحل بالطريق على أساسه، يعني هنا لم يلحقوا الهواء بالقرار، لأن إيش؟ الراحلة غير ثابتة هنا، بخلاف الجسر على الماء ونحوه قالوا هو ثابت، هم يتكلمون عن الموضع الثابت. ولذلك لم نتكلم هناك في حكم الصلاة على السفينة، فيها قولان في المذهب، بعضهم يقول لا، السفينة لأنها راحلة تنتقل فيجوز الصلاة فيها، وسيذكرون هذا. وإن كان أظن المعتمد في المذهب أنهم لا يصححون صلاة الفريضة على السفينة إلا في حال الضرورة، يعني إذا كان الإنسان يسلك البحر وسيخرج الوقت يصلي. الفريضة على الدابة في حال الضرورة، أي، أما النافلة سيأتينا بعد قليل في استقبال القبلة أن النافلة تصلى على الدابة. قال ولا تصح الفريضة في الكعبة ولا فوقها والحجر منها. هذا الموضع 11، هذا الموضع 11، وهو صلاة الفريضة في الكعبة وفوقها أو في الحجر. قالوا لأن الله جل وعلا قال وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطرة، ومن صلى فيها يعني في الكعبة أو صلى على ظهرها فلم يسبق فيه أنه ولى وجهه شطر الكعبة، هذا دليل. قال وإن وقف على منتهاها بحيث لم يبق وراءه شيء منها أو وقف خارجها وسجد فيها صحت. وقف على منتهاها يعني صلى عند الباب وليس خلفه شيء من الكعبة، فهنا يصححون صلاته. أو وقف خارجها يعني هو وقوفه خارج الكعبة والسجود في الكعبة، فإن صلاته تصح. لماذا؟ لأنه غير مستدبر لشيء منها. فأنت إذا استحضرت العلة التي نهوا عن الصلاة لأجلها في الكعبة حتى يتحقق الاستقبال لها، فهذه الصور تصح. قال وتصح النافلة والمنذورة فيها وعليها باستقبال شاخص منها، أي مع استقبال شاخص من الكعبة. النافلة في الكعبة تصح بالإجماع، حكاه الموفق بن قدامة رحمه الله، ويستدلون على ذلك بفعله صلى الله عليه وسلم. والمنذورة فيها وعليها يعني تصح الصلاة المنذورة فيها يعني داخلها، وعليها على ظهرها أو على سطحها. والمنذورة هنا هل هي المنذورة نذرا معينا أم مطلقا؟ معينا لا خلاف بأنها تصح، يعني من عين أن يصلي ركعتين على سطح الكعبة فإن صلاته تصح. لكن المطلق هذا الذي وقع فيه خلاف داخل المذهب، فبعضهم يصححه وبعضهم لا يصححه. أيوة في المنذورة، نحن عندنا الآن إما فريضة أو منذورة أو نافلة، فالفريضة لا تصح لا داخل الكعبة ولا على سطحها، والمنذورة تصح والنافلة تصح. قال فلو صلى إلى جهة الباب أو على ظهرها ولا شاخص متصل بها لم تصح. ذكره في المغني والشرح عن الأصحاب لأنه غير مستقبل لشيء منها. وقال في التنقيح اختاره الأكثر، وقال في المغني الأولى أنه لا يشترط. لماذا ذكر المصنف هذه المسألة؟ لأنه قال صاحب الزاد وتصح النافلة باستقبال شاخص منها، فإذا لم يكن هناك شاخص ففي المذهب قولا، ذكر هنا في المذهب قولا. قول الأول أنها لا تصح، قال ذكره في المغني والشرح يعني الشرح الكبير، وقال في التنقيح اللي هو المرداوي اختاره الأكثر، وقال في المغني الأولى أنه لا يشترط لأن الواجب استقبال موضعها، هذا القول الثاني، وهوائها دون حيطانها، ولهذا تصح على أبي قبيس وهو أعلى منها. هل نعتبر هذا استدراك من الروض على الزاد؟ المفهوم، أحسنت. ولذلك هم يقولون أن زاد المستقنع من أكثر المتون منطوقا ومفهوما. يقول ما أدري كم عدوا في مسألة، 3000 منطوق و3000 مفهوم. نعم، فهذا الاستدراك يعني في تحقيق المذهب هو على المفهوم وليس على منطوق عبارة صاحب الزاد. هل نأخذها بالقاس بجبل قبيس
لا لا لا، لأن الدور الآن سيتحقق أنه يستقبل عين الكعبة. من هو في الدور يصدق عليه أنه سيستقبل عين الكعبة. إنما الكلام الآن في من يصلي داخل الكعبة أو على ظهرها باستقبال شاخص منها أو بعدم استقبال شاخص، ولذلك قال ولا شاخص متصل بها. متصل بها أي نعم، يعني يكون متصل بالكعبة لاصق بها. إيه؟ ما في إشكال، هذه خارج النزاع. الصلاة في الأدوار المتعددة المحيطة بالكعبة ما في إشكال. لا لا ما يقاس، لا لا. وقدمه في التنقيح وصححه في تصحيح الفروع. قال في الإنصاف وهو المذهب على ما اصطلحنا، يعني يريد أن يبين هنا أن المذهب أنه إيش يصح ولا ما يصح؟ يصح. ولذلك ذكر هنا كتب المرداوي الثلاثة: التنقيح، تصحيح الفروع، والإنصاف. ثم قال المصنف: ولذلك قال المرداوي رحمه الله: إذا لم يبق بين يديه شيء إذا سجد بحيث يصلي إلى الباب وكان مفتوحا ويسجد في طرف الكعبة ولا يكون أمامه شيء فهذا لا تصح صلاته. فهذا لا تصح صلاته. قال: ويستحب نفله في الكعبة بين الأسطوانتين وجاهه إذا دخل، يعني إذا دخل داخل الكعبة وتنفل فيستحب أن يكون نفله بهذه الكيفية، أن يكون بين الأسطوانتين والتي في وجاهه إذا دخل. قال: لفعله صلى الله عليه وسلم، أخرجه أحمد وفي الصحيحين من حديث ابن عمر من حديث بلال. هي مكان داخل الكعبة. أين؟ أحسن الله عليكم. ومنها أي من شروط الصلاة استقبال القبلة أي الكعبة أو جهتها، سميت قبلة لإقبال الناس عليها. قال تعالى: فول وجهك شطر المسجد الحرام، فلا تصح الصلاة بدونه أي بدون الاستقبال إلا لعاجز كالمربوط لغير القبلة والمصلوب وعند اشتداد الحر، وإلا لمتنفل راكب سائر لا نازل في سفر مباح طويل أو قصير إذا كان يقصد جهة معينة، فله أن يتطوع على راحلته حيثما توجهت به. ويلزمه افتتاح الصلاة بالإحرام إن أمكنه إليها أي إلى القبلة بالدابة أو بنفسه، ويركع ويسجد إن أمكن بلا مشقة، وإلا فإلى جهة سيره ويومئ بهما ويجعل سجوده أخفض. وراكب المحفة الواسعة والسفينة والراحلة الواقفة يلزمه الاستقبال في كل صلاة، وإلا لمسافر ماش قياسا على الراكب، ويلزمه أي الماشي الافتتاح إليها والركوع والسجود إليها أي إلى القبلة لتيسر ذلك عليه. وإن داس النجاسة عمدا بطلت، وإن داسها مركوبه فلا. وإن لم يعذر من عدلت به دابته أو عدل إلى غير القبلة عن جهة سيره مع علمه، أو عذر وطال عدوله عرفا بطلت. نعم. هذا الشرط الثامن من شروط الصلاة. قال: استقبال القبلة أي الكعبة أو جهتها، ثم قال: سميت قبلة لإقبال الناس عليها. استدل على هذا الشرط بقول الله جل وعلا: فولي وجهك شطر المسجد الحرام. ويستدل عليه أيضا بقول الله جل وعلا: فولوا وجوهكم شطره. ويستدل من السنة بحديث ابن عمر: بينما الناس بقباء في صلاة الصبح إذ جاءهم آت فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أنزل عليه قرآن وقد أمر أن يستقبل القبلة فاستقبلوها، وكانت وجوههم إلى الشام فاستداروا إلى الكعبة. ويستدل أيضا من السنة بحديث المسيء في صلاته أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء ثم استقبل القبلة فكبر. ويستدل أيضا بالإجماع على ذلك. قال: فلا تصح الصلاة بدونه، يعني بدون الاستقبال. ثم ذكر هنا من تصح صلاته دون استقبال القبلة: العاجز والمتنفل، يعني هذا كحالتين رئيسيتين: من كان عاجزا ومن كان متنفلا، وإن كان سيذكر قيودا في المتنفل. قال: إلا لعاجز كالمربوط لغير القبلة والمصلوب. وش المقصود بالمصلوب هنا؟ حي. أيوه، ما يريد على الذهن ميت، المقصود أنه مصلوب لكنه حي.
وعند اشتداد الحرب، ومثله المريض العاجز عن استقبال القبلة. واستدل على ذلك بقول الله جل وعلا: فاتقوا الله ما استطعتم، وبحديث: إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم، وبالحديث أيضا أو بقول الله جل وعلا: فإن خفتم، يعني قياسا على حال الخوف: فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، لأنه ذكره المصنف وعند اشتداد الحرب. قال ابن عمر: فإن كان خوفا هو أشد من ذلك صلوا رجالا قياما على أقدامهم أو ركبانا مستقبل القبلة أو غير مستقبلها. فهذه الحالة الأولى حالة العجز، ولها أمثلة ذكرها المصنف. والحالة الثانية التنفل في السفر. والتنفل في السفر إما أن يكون المتنفل راكبا على الدابة، وإما أن يكون ماشيا على قدميه. والمذهب أن الصلاة النافلة على غير جهة القبلة للراكب أو الماشي جائز، ولكن المصنف هنا جعل قيدا هنا لا مفهوم له، ولذلك قال: وإلا لمتنفل راكب. سيذكر بعد قليل والماشي أيضا. طبعا هذا قول في المذهب أن المتنفل الراكب فقط هو الذي يترخص بعدم استقبال القبلة دون الماشي، لأن الراكب هو الذي يشق عليه أن ينزل ثم يركب مرة أخرى، أما الماشي فلا مشقة عليه كالراكب. قال: وإلا لمتنفل. طبعا خرج المفترض، فمن كانت صلاته فريضة فإنه لا يصح أن يؤديها على الراحلة، إلا في حال الضرورة كما ذكرنا، وسيأتي موضع الضرورة سيذكرها إن شاء الله في بابها. والمتنفل هنا قالوا سواء كان نفله مطلقا أو مقيدا. تعرفون النفل قسمان: نفل مطلق ونفل مقيد. فمثلا الوتر والرواتب هذه مقيدة، والنوافل الأخرى مطلقة. قال راكب، فهذا هو القيد الذي ذكرت أنه لا مفهوم له هنا لهذه عبارة المصنف، لأنه سيذكر بعد قليل أن الماشي يجوز له ذلك. سائر قال لا نازل، يعني لابد أن يكون أثناء سيره على الدابة، أما إذا كان أوقف دابته ونزل فانتهت الحاجة إلى ذلك. قال في سفر خرج بذلك من كان في حضر، مباح طويل أو قصير. السفر المباح يخرج به المذهب سفران: سفر المعصية المحرم والسفر المكروه. وسفر المعصية المحرم أو السفر المحرم قالوا من أنشأ سفرا لمعصية، بخلاف من عصى في سفره. يعني واحد أنشأ السفر ليذهب يقبض مالا ربويا، أو ليذهب للزنا، أو يذهب يشرب الخمر، فهذا يسمى عاص بسفره، يعني أنشأ سفره لأجل هذه المعصية. أما العاصي في سفره فهو الذي تقع له المعصية عرضا، كمن ينشئ سفرا ثم يشرب دخانا أو يشرب خمرا في سفره وليس هذا مقصده، فهذا وقعت له عرضا. والسفر المكروه بماذا يمثلون عليه؟ المكروه أيوة، مثل بعد الزوال على قول. ويمثلون عليه بمن سافر لوحده. أن تعرفون أن الإنسان إذا سافر فيكون النبي صلى الله عليه وسلم طلب أن لا يكون شو الحديث؟ الراكب شيطان والراكبان شيطانان والثلاثة ركب، فلا يقل السفر عن ثلاثة. هذا وهو في باب الآداب، ولذلك كرهوا، قالوا بكراهته. ويمثلون عليه فقهاء المذهب بالسفر لزيارة المشاهد، وإن كان هذا عند المتأخرين. تعرفون فقهاء حنابلة المتأخرين يتوسعون في مسائل مثل هذه. لكن هذا السفر المكروه. قال طويل أو قصير، يعني سواء كان السفر هذا طويلا أو قصيرا، والطويل هو ما كان مسافة قصر، والقصير ما كان دونه. وابن قدامة رحمه الله ينقل في المغني، ونقله أيضا في الشرح الكبير عن ابن عقيل ومن فقهاء الحنابلة، أن الأحكام التي يستوي فيها السفر الطويل والقصير ثلاثة: أكل الميتة عند المخمصة، والتيمم، والتطوع على الراحلة. أكل الميتة عند المخمصة، والتيمم، والتطوع على الراحلة، هذه يستوي فيها أن يكون سفرا طويلا أو قصيرا. زاد بعضهم المحرم للمرأة، وهو منصوص فقهاء الحنابلة كذلك، المحرم للمرأة في السفر.
قال إذا كان يقصد جهة معينة. هذا القيد يمكن الخامس. احنا ذكرنا أن يكون متنفلا سائرا في سفر مباح، أن يكون السفر مباح. والقيد الخامس أن يقصد جهة معينة. قال فله أن يتطوع على راحلته حيثما توجهت به. الذي يقصد جهة معينة يعني إنسان سافر ويريد يذهب إلى مكان محدد عنده، خرج بذلك إيش يسمونه؟ يسمونه راكب التعاسيف، التائه والهائم وغيرهم، الذي ليس له، يعني واحد مثلا يتمشى يبغى يشوف وين المطر، هذا ما يقصد جهة معينة، هو بس يتبع مثلا المطر. أو إنسان تاه في الصحراء ونحو ذلك، فقالوا مثل هذا لا يترخص. وسيذكرون كذلك أن هذا الشرط أيضا في الترخص في باب صلاة المسافر، سيأتينا هذا أيضا. طيب، لماذا هم منعوه من الترخص؟ يقولون لأن المقصد من يعني الرخصة في حق هؤلاء لا ينقطع، وهذا لا يتحقق في حق هذا، وما عنده مقصد معين هو يبغى يعني يستمر ويذهب إليه، فانقطاعه لا يضره، لأن أصلا خرج في نزهة ولا خرج يتمشى ولا نحو. إيه؟ نعم، لا شك أنها تحصل له مشقة، لكنهم يقولون أنه لا يترخص في هذه الصورة، لأن التائه هذا ما دام أنه تاه فهو لا ينقطع عن سفر يريد الذهاب إليه. الآن لو إنسان يريد أن يسافر من هنا مثلا إلى الطائف وهو محدد وقته ب6 ساعات ومرتب موعد في الطائف ب6 ساعات، أي انقطاع في الطريق يؤثر عليه. لكن واحد تائه في الصحراء فانقطاع ساعة ولا نصف ساعة ما يؤثر عليه. هذا وجهة نظرهم، هذا وجهة نظرهم هنا. قال ويلزمه افتتاح الصلاة بالإحرام إن أمكنه إليها، أي إلى القبلة بالدابة أو بنفسه، ويركع ويسجد إلى القبلة. يعني يقولون الآن إذا كان يمكنه أن يتوجه إلى القبلة أثناء افتتاح الصلاة وأن يكون حال ركوعه وسجوده إلى القبلة فإننا نلزمه بذلك. واضح؟ قال إن أمكن بلا مشقة، يعني هذا القيد مهم. ما دليلهم؟ طبعا استدلوا أولا، ما هو الدليل على جواز الصلاة على الراحلة للمتنفل؟ أيوة، حديث ابن عمر، أحسنت. وهو قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسبح على راحلته ويوتر عليها غير أنه لا يصلي عليها المكتوب، غير أنه لا يصلي عليها المكتوب. فقال يسبح على راحلته يعني يصلي النافلة المطلقة ويوتر عليها. جاء في حديث جابر وهو اللي استدلوا به هنا، واختلف العلماء في حديث جابر هذا، هل هو يعني مخصص لحديث ابن عمر؟ لأن حديث ابن عمر ما فيه إلزام بافتتاح الصلاة والركوع والسجود إلى القبلة، أما حديث جابر ففيه، أو حديث أنس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان في السفر فأراد أن يصلي على راحلته استقبل القبلة ثم كبر ثم صلى حيث توجهت به. قال استقبل القبلة ثم كبر، فكان التكبير إلى القبلة. قال ويومئ بهما ويجعل سجوده أخفض، لأنه جاء في حديث جابر بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم في حاجة فجئت وهو يصلي على راحلته نحو المشرق والسجود أخفض من الركوع، والسجود أخفض من الركوع. وراكب المحفة الواسعة والسفينة والراحلة الواقفة يلزمه الاستقبال في كل صلاته. قالوا المحفة الواسعة هو الهودج الذي توضع فيه المرأة ونحوه، لأنه واسع ويمكن أن يحصل فيه هذا، يعني يمكن فيه الاستقبال ويمكن فيه الركوع والسجود. وكذلك السفينة وكذلك الراحلة الواقفة. ثم قال المصنف وإلا لمسافر ماش قياسا على الراكب، يعني يقولون أن المسافر الماشي أيضا يجوز له أن يتنفل وأن لا يستقبل القبلة، وقاسوه على الراكب. قالوا، يقول في المبدع الصلاة أبيحت للراكب لئلا ينقطع في السفر، وهذا المعنى موجود في الماشي. طبعا في رواية أخرى
وهي وفاقا للجمهور بأن الماشي لا يترخص بهذا. قالوا لأنه يأتي في الصلاة بمشي متتابع وعمل كثير يؤثر على الصلاة. ثم قال المصنف: ويلزمه أي الماشي الافتتاح إليها والركوع والسجود إليها، أي إلى القبلة لتيسر ذلك عليه. قال قبل قليل في الراكب إن تيسر بلا مشقة، أما هنا قال إيش؟ مطلقا، يلزمه أن يتوجه، أن يكبر في الافتتاح وأن يركع وأن يسجد إلى القبلة، ولذلك قال لتيسر ذلك عليه. ثم ذكر المصنف هنا مسألة: وإن داس النجاسة عمدا بطلت، وإن داسها مركوبه فلا. ما صلتها بالمسألة هذه؟ يعني ليش أوردها هنا؟ أيوة، قالوا لأنه منشغل الآن. من يتنفل على دابته هو منشغل بالنافلة، سواء كان راكبا أو كان ماشيا، فانشغاله بالنافلة أكثر من انشغاله بتوقي النجاسة، فلذلك أورده هنا. قال: وإن داس النجاسة، طبعا هنا دلالة اقتضاء كما يقال، برجله، يعني وإن داس النجاسة برجله عمدا بطلت، وإن داسها مركوبه فلا. أما لو داسها المركوب سواء داسها متعمدا أو غير متعمد، لأن النجاسة بينه وبينها حائل فلا يصل إليه. ثم قال: وإن لم يعذر من عدلت به دابته أو عدل إلى غير القبلة عن جهة سيره مع علمه أو عذر وطال عدوله عرفا بطلت. يقول هذه الحالات الثلاث هي ثلاث حالات تبطل فيها الصلاة بسبب العدول. قال: وإن لم يعذر من عدلت به دابته، يعني الدابة انحرفت به. طبعا الآن الإنسان له جهتين يرخص له فيها: جهة القبلة وجهة السير. فالمقصود بالانحراف أن تنحرف به الدابة أو ينحرف بالدابة هو عن هاتين الجهتين، ينحرف بها عن جهة القبلة أو ينحرف بها عن جهة سيره. إذا كان عن جهة القبلة، طبعا نحن رخصنا له الانحراف من أساسه عن جهة القبلة، فإذا رخصنا الانحراف عن جهة القبلة فيكون إلى جهة سيره. فأما إذا انحرف إلى غير جهة سيره فهذا الانحراف مؤثر. ولذلك قال: وإن لم يعذر من عدلت به دابته أو عدل إلى غير القبلة عن جهة سيره مع علمه، يعني هذه الحالة الأولى، ونجعلها حالتين: أن تنحرف به دابته، الثاني أن ينحرف هو بالدابة مع علمه. الثاني أن يكون معذورا. في الحالة الأولى أن لا يكون معذورا، وفي الحالة الثانية أن يكون معذورا ولكن يطول العدول. فمفهومه أنه لو عدلت به الدابة بعذر، بأن كان يحاول سحبها وردها في الطريق وهي تأبى، ولم يكن هذا الانحراف طويلا، فإن صلاته تصح. أي في النافلة قصدك النافلة؟ أي نعم، النافلة ما في إشكال. يبقى عندنا مسألة الفريضة في الطائرة. العلماء قالوا صلاة الفريضة في الطائرة إذا وجد الإنسان مكان يمكن يصلي فيه مع إمكان الاستقبال لزمه هذا، يلزمه أن يصلي في المكان الذي يتحقق فيه استقبال القبلة، ويأتي فيه بالأركان، يعني يكون قائما ويركع ويسجد. فإذا لم يكن هناك مكان أو كان الطاقم يمنعه وكان سيخرج الوقت فيصلي على قدر ما يستطيع. أما في النافلة، هذا في الفريضة يا شيخ، أما في النافلة فالأمر فيها يسير. هذا اللي نقرأه الآن في النافلة. الفريضة استثنيناها. نعم. تفضل يا شيخ. يقال عرفا يعود على العذر وعدم العذر، ولا على العذر فقط؟ لا، على العذر. وطال عدوله عرفا على العذر. الأول ألا يكون معذورا مع علمه، سواء عدلت به الدابة أو عدل هو بالدابة، فهنا يبطلون صلاته. الحالة الثانية أن يكون معذورا في العدول ولكن طال هذا العدول، فهنا تبطل صلاته أيضا.
صلى الله عليكم. وفرق من قرب من القبلة أي الكعبة وهو من أمكنه معاينتها أو الخبر عن يقين إصابة عينها ببدنه كله بحيث لا يخرج شيء منه عن الكعبة ولا يضر علو ولا نزول. وفرق من بعد عن الكعبة استقبال جهتها فلا يضر التيامن ولا التياسر اليسيران عرفا إلا من كان بمسجده صلى الله عليه وسلم لأن قبلته متيقنة، فإن أخبره بالقبلة مكلف ثقة عدل ظاهرا وباطنا بيقين عمل به حرا كان أو عبدا رجلا كان أو امرأة أو وجد محاريب إسلامية عمل بها لأن اتفاقهم عليها مع تكرار الأعصار إجماع عليها فلا تجوز مخالفتها حيث علمها للمسلمين ولا ينحرف ويستدل عليها في السفر بالقطب وهو أثبت أدلتها لأنه لا يزول عن مكانه إلا قليلا، وهو نجم خفي شمالي وحوله أنجم دائرة كفراشة الرحى في أحد طرفيها الجدي والآخر الفرقدان يكون وراء ظهر المصلي بالشام وعلى عاتقه الأيسر بمصر. ويستدل عليها بالشمس والقمر ومنازلهما أي منازل الشمس والقمر تطلع من المشرق وتغرب بالمغرب. ويستحب تعلم أدلة القبلة والوقت فإن دخل الوقت وخفيت عليه لزمه ويقلد إن ضاق الوقت. نعم. هنا ذكر المصنف فرض من هو قريب من القبلة ومن هو بعيد. وابن قدامة في المغني ذكر أن الناس في هذا أو في هذه المسألة وفي هذا الحال على 4: من فرضه الاجتهاد، ومن فرضه العمل بخبر، ومن فرضه من فرضه إصابة العين، ومن فرضه العمل بالخبر في إصابة العين، ومن فرضه الاجتهاد، ومن فرضه التقليد. فقال من فرضه إصابة العين بيقين يقوله في المغني قال هو من عاين الكعبة ومن كان في مكة من أهلها مستقرا بها ومسجد النبي صلى الله عليه وسلم اللي هو المسجد النبوي. قالوا لأنه جاء في بعض الأثر أن الكعبة ظهرت أو أظهرت للنبي صلى الله عليه وسلم فاستقبلها به، وإن كان أيضا حتى فقهاء الحنابلة أوردوا إشكالا على هذا، قالوا لأن الصف كله لا يمكن أن يكون مستقبل الصف المستوي بعد النبي صلى الله عليه وسلم. لكن المقصود هذه مواضع 3 فرضهم إصابة العين، من كان معاينا للكعبة ومن كان بمكة من أهلها مستقرا فيها ومسجد النبي صلى الله عليه وسلم. والثاني من فرضه إصابة العين بالخبر يعني بإخبار ثقة كما ذكر. والثالث من فرضه الاجتهاد. والاجتهاد عندهم يكون في الحاضرة ولا يكون في غير الحاضرة؟ في غير الحضر. نعم. والحالة الرابعة من فرضه التقليد. قالوا والمجتهد يقصد به من كان عالما بالقبلة وأدلتها وكيف يستدل بها عليها وإن كان جاهلا بأحكام الشرع، هذا المجتهد هنا. والمقلد من كان جاهلا بأدلة القبلة وكيفية الاستدلال بها عليها وإن كان عالما بأحكام الشرع. واضح هنا؟ أيوة، مجتهدين في هذا الباب. المجتهد من كان عالما بأدلة القبلة وكيفية الاستدلال بها وإن كان جاهلا بأحكام الشرع، ما هو فقيه يعني. والمقلد من كان جاهلا بأدلة القبلة وكيفية الاستدلال بها وإن كان عالما بأحكام الشرع. يعني تصير مثلا حنا الآن لو طلعنا ممكن أحد منا يستدل بهذه الأشياء اللي ذكرها، الفرقدين والقطب والشمس والقمر، فمثل هذه قد لا نصل إلى معرفتها والدراية بها. نعود إلى كلام المصنف: وفرض من قرب من القبلة أي الكعبة وهو من أمكنه معاينتها أو الخبر عن يقين. وهذه الحالتين اللي ذكرنا أن ذكرها ابن قدامة الأولى والثانية، المعاينة والإخبار عن يقين، إصابة عينها ببدنه كله بحيث لا يخرج شيء منه عن الكعبة. قال ولا يضر علو ولا نزول. يقول لا يضر علوه على الكعبة مثل ما ذكر الشيخ الآن لو في أحد يصلي في الأدوار. قالوا هم طبعا مثلهم قالوا كمن يصلي على جبل أبي قبيس، كانوا يدرون بيجي وقت أن نصلي في مكان قريب من الكعبة على منه. ولا نزول
يعني مثل يصلي الآن في القبو في الحرم، هذا نازل عن الكعبة فلا إشكال. قال وفرض من بعد، من هو أو ما هو ضابط من بعد؟ من لا يمكنه مشاهدة الكعبة ولم يجد من يخبره عن يقين، هو الذي لا يمكنه مشاهدة الكعبة ولم يجد من يخبره عن يقين. قال وفرض من بعد عن الكعبة استقبال جهتها، فلا يضر التيامن ولا التياسر اليسيران عرفا، يعني لو كان الانحراف يسيرا، وتجد هنا أن الضابط دائما يذكرون العرف، وإن كان هناك محددات أحيانا تقوم على تحديد العرف، وهي مهمة حقيقة لو جمعت حتى تصلح مثلا رسالة الباحث أو شيء. محددات العرف مثلا عند الحنابلة هم يذكرون العرف ويذكرون في قول كمحدد، يعني مثلا اليسير والفاحش من الدم، هم يقولون عرفا والفاحش ما يستفحشه كل إنسان بحسبه، واليسير ما لا يستفحشه أو ما لا يستفحش في نفس كل إنسان بحسبه. بعضهم وهو قول في المذهب وهو أظن مذهب الحنفية يقدرونه بربع دينار، هو قول عندنا، فقد يكون هذا محدد للعرف المطلق. تجد مثلا بعضهم يقول في السفر العرف العبرة بالعرف، المذهب يحدد هذا العرف اللي هو المعتمد في المذهب أنه يحدده كما يقال ب83 كيلو أو ب80 كيلو فأكثر، وب4 أيام للنازل ونحو ذلك، وأمثلة كثيرة الحقيقة. أذكر مثلا أيضا في الغبن، متى نقول هذا الغبن فاحش ومتى لا نقول هو فاحش. المذهب أنه بالعرف، وفي قول في المذهب أنه يحدد أن يكون مغبون بالثلث فأكثر، فهذه محددات. قال فإن أخبره بالقبلة مكلف خرج بذلك الصغير والمجنون ثقة، وهذا قيد آخر، عدل ظاهرا وباطنا. قالوا ومعنى عدالة الظاهر أن يكون مستور الحال، وعدالة الباطن أن يختبر بالأمانة ونحوها. عدالة الظاهر أن يكون مستور الحال، وعدالة الباطن أن يختبر بالأمانة ونحوها. وقد ذكرنا سابقا أن الفقهاء إذا قالوا العدالة فهم يصرفونها إلى عدالة الظاهر في غالب المسائل، وإنما يشترطون عدالة الظاهر والباطن في مسائل محددة، وذكرنا أذكر منها يمكن 5 أو 6 مسائل، وهذه أيضا منها. قال بيقين، هذا القيد الرابع، يعني لابد أن يكون الذي يخبره مكلف، وأن يكون ثقة، وأن يكون عدل ظاهرا وباطنا، وأن يكون خبره بيقين. فخرج الخبر الذي باجتهاد، من كان خبره بظن أو باجتهاد فهذا طيب. كيف يخبره بيقين؟ أيوة، قالوا مثل أن يقول يجد إنسان يصلي إلى غير جهة القبلة فيقول انصرف إلى القبلة فالمسجد قبلته هكذا، أو فالشمس من هنا ظهرت، فيستدل بشيء محسوس كما ذكر، لأن تعرفون أن اليقينيات مصادرها الحس، المرأة والمسموع ونحوه. قال عمل به، يعني إذا أخبره مخبر بهذه القيود الأربعة عمل بخبره، حرا كان أو عبدا، سواء كان المخبر حرا أو عبدا، وسواء كان المخبر رجلا أو امرأة. ثم قال أو وجد محاليب إسلامية، هذا الأمر الثاني ما يستدل به على القبلة، أن يجد محاليب إسلامية عمل بها، لأن اتفاقهم عليها مع تكرار الأعصار إجماع عليها، فلا تجوز مخالفتها حيث علمها للمسلمين. ما أدري استشكلت الجملة هذه، لكن ما أدري عندكم كلها كذا علمها للمسلمين؟ ها؟ أيوة، لذلك ممكن إذا كان هذا نعم، لأنهم ذكروا هنا محاليب الكفار. ما حكم العمل بمحاليب الكفار؟ قالوا لا يعمل بها، لأن قول الكافر لا يقبل، فمحرابه لا يقبل من باب أولى. وحتى ذكر في شرح غاية المنتهى اللي هو الرحيباني في المطالب كأنه يريد أن يقول حتى المحالب هذه كلها ما نأخذها بإطلاقها. قال العبارة هنا نقلتها، قال إلا أن تكون كمحاليب غالب الصعيد والفيوم، فإن قبلتهم كثيرة الانحراف كما شوهد بإخبار الثقات وامتحن بالأدلة. يريد أن يقول قد تجد محاريب ولكنها ليست دقيقة إلى جهة القبلة.
الثقة. أي والله بعضهم فسر الثقة بأنه العدل، وجدت بعض الفقهاء قالوا أن الثقة وصف زائد في تحقق العدالة، وبعضهم قال لا، الثقة يعني الذي يوثق بكلامه فهو مجانب للكذب، فهو غير متهم في باب الكذب. هنا هذه قرأت يا شيخ واستدلوا عليها، ويستدلوا عليها في السفر بالقطب. قال في السفر، فهم يقولون في الحضر، في الحضر لا يستدل بهذا، ومن اجتهد في البلد فاجتهاده ممنوع. قالوا لأنه يمكنه النظر إلى محارب أهل البلد ويمكنه سؤالهم، فهو قال ويستدل عليها في السفر بالقطب، وهو أثبت أدلتها لأنه لا يزول عن مكانه إلا قليلا. ثم قال وهو نجم خفي شمالي وحوله أنجم دائرة كفراشة الرحى. قالوا فراشة الرحى يعني فراشة الطاحون التي يديره الماء فيديره بالرحى، فتدور هذه الفراشة حول القطب. قالوا وهذه تدور يعني كل يوم دورة واحدة، فهو يقول أنه يدور مثلها، يدور دورة واحدة مثل فراشة الرحى. قال يكون وراء ظهر المصلي بالشام وعلى عاتقه الأيسر بمصر. ثم قال ويستدل عليها بالشمس والقمر ومنازلهما، أي منازل الشمس والقمر، تطلع من المشرق وتغرب بالمغرب. صاحب المبدع نقل كلام كثير، هنا نقلت بعضه. يقول منازل القمر 28 منزلا، ينزل في كل ليلة واحدا منها، والقمر في أول ليلة يبدو هلالا في المغرب عن يمين المصلي، ثم يتأخر كل ليلة منزلا حتى يكون في السابع وقت المغرب في قبلة المصلي مائلا عنها قليلا إلى المغرب، ثم يطلع ليلة الرابع عشر من المشرق قبل غروب الشمس بدرا، ثم يطلع ليلة 21 في قبلة المصلي أو قريبا منها وقت الفجر، ثم يطلع ليلة 28 عند الفجر كالهلال من المشرق. فهذا وصف يبين لك كيفية الاستدلال بالقمر، ويمكن تراجعون المبدع أو غيره من الكتب، فهم ذكروا كيفية الاستدلال بهذا الأمر. ثم قال ويستحب تعلم أدلة القبلة والوقت. يقول نحن ذكرناها، ما حكم تعلمها؟ قال يستحب. في المبدع نفسه قال ويتجه الوجوب، ما هو فقط يستحب، لأنها تؤدي إلى وما أدى إلى واجب فهو واجب. قال فإن دخل الوقت وخفيت عليه لزمه ماذا؟ التعلم. إذا دخل الوقت والقبلة خافية عليه نقول هنا يلزمك التعلم، يعني يجب عليك التعلم. فإن ضاق الوقت ولم يتمكن من التعلم فيقلد. قال ويقلد إن ضاق الوقت. تفضل. وإن اجتهد مجتهدان فاختلفا جهة لم يتبع أحدهما الآخر وإن كان أعلم منه، ولا يقتدي به لأن كل منهما يعتقد خطأ الآخر، ويتبع المقلد لجهل أو عمى، أوثقهما أي أعلمهما وأصدقهما وأشدهما تحريا لدينه عنده، لأن الصواب إليه أقرب. فإن تساويا خير، وإذا قلد اثنين لم يرجع برجوع أحدهما. طيب يقول هنا إذا اجتهد مجتهدان فاختلف جهة، أنا والشيخ أنس هو يقول هكذا ونقول هكذا، قال لم يتبع أحدهما الآخر بل يصلي كل منهما على اجتهاده. قال وإن كان أعلم منه ولا يقتدي به، يعني كل منهما يصلي لوحده منفردا، لأن كل منهما يعتقد خطأ الآخر، فلا يصح لك أن تصلي خلف من تعتقد خطأ. ثم هذا بالنسبة لمن يجتهد، وعرفنا معنى المجتهد في القبلة قبل قليل. والمقلد قال يتبع أوثقهما، يعني أعلمهما وأصدقهما وأشدهما تحريا، لأن الصواب إليه أقرب. فإن تساويا عنده يخير. وإذا قلد اثنين لم يرجع برجوع أحدهما. يقول لو أن عندنا شخصان اجتهدا في القبلة فتوصل إلى أنها بهذه الجهة وبدأ في الصلاة، واحد ما يتمكن من الاجتهاد وقلدهم، في أثناء الصلاة تغير اجتهاد واحد منهم، انحرف إلى يسار أو يمين، يقول فلا يرجع برجوعه بل يبقى على تقليده السابق. تفضل. ومن صلى بغير اجتهاد إن كان يحسنه ولا تقليد إن لم يحسن الاجتهاد قضى ولو أصاب إن وجد من يقلده، فإن لم يجد أعمى أو جاهل من يقلده فتحريا وصليا فلا إعادة.
وإن صلى بصير حضرا فأخطأ أو صلى أعمى بلا دليل من لمس محراب أو نحوه أو خبر ثقة أعاد. نعم. يقول ومن صلى بغير اجتهاد إذا كان يحسن الاجتهاد، ولا تقليد إذا كان لا يحسن الاجتهاد، قضى ولو أصاب إن وجد من يقلده. يعني يقول بالنسبة للمجتهد فلو صلى بغير اجتهاد فإنه يعيد، وبالنسبة للمقلد فإما أن يجد من يقلده أو لا يجد، فإذا كان يجد من يقلده وصلى دون أن يقلد فإنه يعيد. فإذا كان صلى لأنه لم يجد من يقلده صحت صلاته. قال فإن لم يجد أعمى أو جاهل من يقلده فتحريا وصليا فلا إعادة. وإن صلى بصير حضرا فأخطأ أو صلى أعمى بلا دليل من لمس محراب أو نحوه أو خبر ثقة أعادا. يقول نحن نسهل الأمر في السفر ونحوه، لكن في الحضر لا يسهل الأمر. ولذلك الشيخ مرة سألني مسألة وهي مهمة. أحيانا يجي الواحد في فندق أو ينزل في مكان في علامة على القبلة، فمباشرة يصلي باتجاه هذه العلامة. لا، ينبغي أن يتأكد، لأن هذه العلامة مظنة التغيير. يعني هي أحيانا بعض العلامات حتى تتحرك باليد، توضع مثلا على الطاولة أو توضع تحت القزاز أو نحوه. فمثل هذه العلامات يتأكد الإنسان، وجنبها مسجد والتأكد ميسور. قال وإن صلى بصير حضرا فأخطأ أو صلى أعمى بلا دليل من لمس محراب أو نحوه أو خبر ثقة فإنه يلزمهم الإعادة. لماذا؟ لإمكان السؤال وإمكان الاستدلال بالمحاريب ونحوها. ولذلك يقولون كضابط هنا أن الحضر ليس محل الاجتهاد. الحضر ليس محل الاجتهاد في القبلة. طبعا الحضر يعني الإنسان إذا كان في الحضر فليس هناك اجتهاد في القبلة. نعم. شيخ إذا كانوا اثنين كلاهما جاهلان بالقبلة يصليون كيف يصليون؟ قلنا لا يتبع إذا كانوا مجتهدين، لكن كلاهما جاهلان بالقبلة. ويمكن يمكن أن يقلدوا يعني الأول يقلد الثاني. يمكن إذا كان كلهم جاهلين ويجتهد العارف بأدلة القبلة لكل صلاة لأنها واقعة متجددة فتستدعي طلبا جديدا. ويصلي بالاجتهاد الثاني لأنه ترجح في ظنه ولو كان في صلاة ويبني. ولا يقضي ما صلى بالاجتهاد الأول لأن الاجتهاد لا ينقض الاجتهاد. ومن أخبر فيها بالخطأ يقينا لزم قبوله. وإن لم يظهر لمجتهد جهة في السفر صلى على حسب حاله. يقول ويجتهد العارف بأدلة القبلة لكل صلاة. يقول فمثلا لو اجتهد في الظهر وجاء العصر لا نكتفي باجتهاده في الظهر بل اجتهد العصر مرة أخرى. قال لأنها واقعة متجددة تستدعي طلبا جديدا. ويصلي بالاجتهاد الثاني لأنه ترجح في ظنه ولو كان في صلاة ويبني. تأذن؟ طيب تأذن هي من جديد. تفضل. جزئية يسيرة بس. ويصلي بالاجتهاد الثاني لأنه ترجح في ظنه ولو كان في صلاة. يعني لو كان أثناء الصلاة تجدد اجتهاده فيصلي بالثاني ويبني يعني إيش؟ يكمل. ولا يقضي ما صلى بالاجتهاد الأول لأن الاجتهاد لا ينقض الاجتهاد. ومن أخبر فيها بالخطأ يقينا لزم قبوله. يعني إنسان جاء وأخبرك قال تراك أنت تصلي إلى غير القبلة، المسجد بجوارك قبلته هكذا، أو البوصلة تقول كذا، مع أن البوصلة فيها كلام يعني حتى عن أهل الاختصاص. وإن لم يظهر لمجتهد جهة في السفر صلى على حسب حاله. يعني كان مسافرا واجتهد لم يستطع الاستدلال لا بقطب ولا بشمس ولا الغيوم موجودة وكذا، فإنه يصلي على حسب حاله لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. والله أعلم. السلام عليكم.